السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا رب يكونوا بخير يا رب. وحشتونا قوي قوي والله. سلام عليكم يا ماما. حبايبي جمهورنا حبايبنا اخواتنا، اي حاجه حلوه. يا رب تكونوا بخير وسعاده وهنا وفرح، وما يكونش حد في هم ولا كرب يا رب. يخليكم لينا ويخليكم الامل. وطبعا امل هتقول لكم كلمتين. طبعا يا جماعه انا اسفه بجد. اول مره يحصل كده ان انا مهتمش بتعليقات ومهتمش ان انا ارد على رسائل على الواتساب. بس والله العظيم غصب عني. يعني لسه بس امبارح ماما بتقولي ما ينفعش كده انت سايبه الرسائل. الله والله يعني انا مش بمسك التليفون اصلا، حتى الواتس حتى يا جماعه ما بتدخلش عليه، مش متعودين عليا في كده. فانا طالعه اتاسف لكم واعتذر لكم طبعا، ده اول حاجه. كملي يا ماما معلش. فطبعا احنا عندنا ظروف. طبعا انتم متأكدين من امل ان هي مش كل ظروف بتقولها، مش كل حاجه عندنا بنحكيها. لان احنا ما احناش واخدين القناه علشان نتاجر باي حاجه، بحياتنا الشخصيه، بحياتنا كده. فالحاجه اللي بتستدعي ان احنا نطلع نقولها لكم بنطلع نقولها لكم. الحاجه اللي احنا عايزينكم تقفوا جنبها بالدعاء فقط مش اكتر. فاحنا بنبقى عايزينكم تبقوا معانا فيها. لكن احنا عندنا حاجات وبنمر بحاجات كتير، فرح وحزن وتعب ومرض وحاجات كتير خالص. وطبعا انتم متعودين من امل ان احنا ما بنتاجرش في حاجتنا. يعني موضوع زي امل قلبي ماما. معلش بقى فهد لسه صاحي من النوم. يلا قول لهم سلام. يلا لا سلام. قول لهم يلا سلام. قول لهم ادعوا لي. قول لهم ادعوا لفهد. اهم حاجه والله. انا عايزاكم برضه تدعوا لفهد، ربنا يشفيه ويشفي كل مريض ويكبر بخاطره يا رب، ويكبر بخاطر امل يا رب. يا رب بشفاء ابنها كده ويتم شفاها على خير. فكنا عايزين برضه نقول لكم كلمتين. اتفضلي يا امل لو عايزه تقول. طبعا كتير منكم طلب مني. يعني انا نزلت فيديو لما فهدي كان بيعمل اشعه الصبغه وكده. فناس يعني ناس مريضه قالوا لا ده يعني شو كده. فانا يعني انا اللي يعرفني ان انا عندي وسواس وخوف غير طبيعي على ابني. مش هروح اعمل شو ان انا اذيه بحاجه. طبعا كله عارف اشعه الصبغه دي ان هي اصلا مش كويسه. فاحنا بقى رحنا عملنا الاشعه دي. فانا ما كنتش هنزل فيديو تاني اللي هو على قناتي، بس حبيت اثبت للناس المريضه بس ان هو في فعلا دكتور بيكشف، وفي ان رايحين نعمل اشعه، وفي كل الحاجات دي. مين اللي هتشر بابنها صبغه عشان ترضي حد تاني وعلشان زي ما حضراتكم بتقولوا ان عشان تعرف الطرف التاني ان الولد تعبان ويجري ويعمل؟ مش محتاجين ولا هنفول على الولد. بلاش يا جماعه تدخلوا كل حاجه انا بعملها بحد تاني. مش هنفول على الولد علشان نرضي حد. مش هفضل عايشه بكده. كل ما اكتب اي حاجه اعمل اي حاجه ده عشان كذا، ده عشان لا. انا خلاص بقى ليا حياتي وكل واحد له حياته. احنا ما عدناش عارفين اصلا ننزل حاجه بسبب كل ما هننزل حاجه بتربطها بحد تاني. احنا عندنا طفل مريض، طفل عيان، محدش بيعبره، محدش بيسأل عليه. وحتى لو بينا وبين اي حد دم ماشي، وكان بينا مشاكل وكان بينا حوارات وكان بينا اي حاجه وحشه ومش بنرد على حد وعاملين للناس كلها حظر. بس احنا اعلنا ان الطفل عيان مره واتنين ودخل الاشاعه وشرب صبغه ونام، وطلبنا الدعاء من اخواتنا وحبايبنا ومحدش جبر بخاطره ورد عليه. يحرم علينا اليوم الدين. والله العظيم انا ما كنت متوقعه. يعني انا خارجه من عند الدكتور ما اعرفش ان هي تبقى اشعه صبغه. احنا اصطدمنا اصلا. احنا رايحين في حاجه غير حاجه خالص. احنا رايحين ان احنا نطمن عليه ان طفل مش زي بقيه الاطفال ربنا يحميهم، مش بياكل مش بيشرب، ماشي على الرضعه، حتى الزبادي منعها. فاحنا رايحين عادي خالص وما طلبناش منكم الدعاء غير لما فعلا الدكتور قال لنا الوضع 1 2 3 ونزلنا لكم الدكتور بيقول ايه. يعني مثلا احنا هنأجر دكتور وهنخلي الدكتور يقول. طبعا الدكتور اللي احنا عنده ما شاء الله اشهر دكتور طبعا فوق الاحترام، ودكتور محترم
وانا يعني من كتر ما انا مريت بتجارب عند دكاتره كتير يعني خلاص رحت للدكتور ده، لان الدكتور تخطط يا الدكتور طارق بركات طبعا، تخصص جهاز هضمي ومنظار وكده. فانا للحظه دي يعني برضو حكايه المنظار دي انا قلبي بيوجعني، معرفش مش يعني انا هطلب من الدكتور ان هي تتاجل، ما اقدرش على حاجه زي دي. فهو طبعا هو طلب ليه منظار لان هقول لكم طبعا فهد مر بايه يعني. طبعا اللي عارف فهد ان هو عنده حساسيه صدريه، فانا بعاني معاه ان هو ياخد علاج، مش بياخد لان طبعا زي اي الاطفال مش بيحب العلاج، لا غير كده ان هو في علاج قبل الاكل وفي علاج بعد الاكل، فطبعا ما ينفعش ان انا اديه ادويه هو مش بياكل، فانا مش عارفه اديله ادويه. فطبعا رحت للدكتور، طبعا السنه اللي فاتت طبعا رحت للدكتور قال لي عنده ارتجاع في المريء والتهابات في المعده وكده. طبعا اخد الدواء من سنه الكلام ده، فاخد الدواء طبعا اخد اللي هو اخده منه طبعا وما كملش عليه لانه برضو مش بياكل. فانا طبعا نسيت موضوع بقى ايه الالتهابات والحاجات دي، وبركز بقى على ايه ان هو بيكح قدامي والتعب اللي هو بيمر بيه. فانا اليومين دول طبعا حد قريبي قال لي على الدكتور طارق بركات، بس هو طبعا كان في مدينة النصر ونقل المنصورة. فانا رحت له بخصوص الاكل ان هو ياكل عشان اعرف اديله الادويه بتاعه الحساسيه. فرحت طبعا قال لي قلت له مش بيعرف يبلع، فهد مش بيعرف يبلع نهائي يا جماعه، ما يعرفش يبلع حته كده، حته فرخه كده، حته لحمه كده، اي فاكهه اي خضار ما فيش، حتى البطاطس المقليه اقطعها له. طبعا كتير منكم قلتوا ايه هو بيستهبل زي الاطفال مش عايز ياكل بيتدلع كده، لا طبعا الاشعه باين غير كده. هو كان يقول لي زوري وبطني، كنت اقول هو بيتحجج عشان ما ياكلش او اتعود على الحليب وكده، فبيشنق كتير، الاكل بيقف في زوره كتير. فطبعا الدكتور قال لي هو اصلا سالني السؤال ده حتى في الفيديو، انا قلت له ايوه مش بيعرف يبلع. فقال لي طيب هتعملي الاشعه دي، وقال ما تمشوش من المنصوره غير ما تعملي لي الاشاعه. الموضوع كبير يا دكتور، قال لما تيجوا. وطبعا احنا نزلنا لكم الدكتور وهو بيتكلم وبيقول، ففهد مش عنده شويه سخونيه عشان نطلع نستعطف الناس ونقول لكم يا جماعه احنا ان كان على كده، ده احنا بصوا قناه امل ديت يعني ما اقولكوش مش حبه سخونيه ومركبين محلول وادعوا لنا بالشفاء واحنا بناخد المحلول وثاني يوم احنا ما اعرفش ايه، لا ما احناش كده يعني اصلا. انا نزلت لكم بس الاساس ان انتوا تدعوا لفهد. فطبعا الدكتور قال ايه طبعا شاف الاشعه فهد طبعا زي ما قلت لكم السنه اللي طلع ايه لا طبعا هم عارفين ان احنا ما منعناش حد، وحتى لو كان في قبل كده مشاكل ما بيننا، امل اخر حاجه طلعت اعتذرت، وبعد كده حتى لو احنا بينا ايه واحنا حطينا صوره الطفل وهو بياخد البتاع ماشي كان ايه ما حدش سال ان كنا قلنا ارفعوا رؤيه دي في المشاكل زمان، ولو هم عايزين يشوفوا ويطمنوا ويتعملوا هيقولوا فيه بينا رساله. والله ما كنت محتاجه سؤال، كنت محتاجه دعوه بس. على الاقل احنا زي ما احنا قلنا كان في بينا مشاكل وفي بينا حوارات وما اعرفش ايه، وفي حد اتدخل بينا قال يا جماعه هم في وقت ما ينفعش نتكلم فيه المشاكل، طلعنا واعتذرنا. ولو امل قالت كلمه غلط طلعت واعتذرت، مع ان الكلمه الغلط ديت مش يعني ما احناش عايزين نعيد في اللي فات، بس احنا عايزين ايه بقى، كنا مستنيين يعني ايه الف سلامه، اطلعوا على قناتكم قولوا الف سلامه ما تكلموناش اطلعوا ما اعرفش ايه. فما حصلش حاجه يا جماعه من ديت، لان انا وصلني ان الطرف الثاني بيطلع على التيك توك يقول ايه اصل هم قالوا انتوا هتشوفوه بالرؤيه. الكلام ده من السنه اللي فاتت ايام المشاكل. نشوفوا حاجه والدعوه حاجه برضه مش فيا جماعه احنا ما حرمناش حد، ولو بعد كده حد جه قال الولا وما الولا وما اعرفش ايه تحرموا علينا اليوم الدين غير بالرؤيه زي ما انتوا قلتم ماشي، لان احنا ما حرمناش حد، ده طفل لا حول ولا قوه. ايه المفروض كده فين الحنيه فن مفيش. الدكتور يا جماعه طبعا سيبنا من كل ده خلاص. الدكتور طبعا قال ان هو فهد عنده يعني المريء، المفروض المريء ده بيوصل الاكل للمعده. فهد لما يجي ياكل طبعا المريء بيمشي بحركه دوديه كده ان هو يوصل الاكل للمعده، لا فهد عنده المريء كده يعني اول ما يجي ينزل اكل عنده تشنجات وانقباضات وضيق في المريء.
فالاكل بيتقفل كده، فيحس ان هو هيرجع، ويحس ان هو وان الاكل بيشنق ومش عارف يبلع. وعنده طبعا التهابات متعدده وتاكلات في جدار المعده، وعنده في جدار البطن طبعا سائل كده، سائل مخاطي. فهو يعني الجهاز الهضمي بتاعه متدمر خالص. وطبعا الدكتور قال المشكلة اللي عنده في المريء دي بتكون في مشاكل تانية، بس لازم نستكشفها بالمنظار وهنحلها بالمنظار. فهو قال هحولكم بعد اسبوعين لو مفيش نتيجة. يعني هو قال خدوا العلاج. طبعا انا برضو مشكلة العلاج معايا ان انا اديت العلاج لفهد بعد 5 ايام من ما هو كتبه، علشان ناقص مش لاقياه. يعني انا جبته كيس طبعا هو زي حاجه كده، زي كيس الفوار كده. فانا ما لقيتوش خالص، سالت يعني لحد المنصوره اكبر صيدليات مش لاقيه، جبته كيس والله. فكل اللي انا طالباه منكم الدعاء، وان هو ما يحتاجش ان عمليه ولا يحتاج اي حاجه يا رب. فان شاء الله يعني اعاده الكشف يعني بعد يومين. فادعوا لنا كده، لان انا يعني هطلب من الدكتور ان هو ياجل حكايه المنظار دي ويستمر معاه على العلاج شويه، علشان انا هي خايفه من المنظار، لان قال لك يعني عشان بنج كلي، وانا بخاف اصلا. في اطفال كتير بتتاذى من المنظار ده وانا بخاف. ويا رب ما حد يشوفها لعياله ابدا يا رب. نومة الاشاعه، الصبغه، ما حدش يشوفها ابدا يا رب. عاوزه اقول لكم ان فهد بيترعب، يعني والله العظيم ما بيرضى ياخد سرنجه دواء اللي هي 3 سم او 5 سم. انا من كتر خوفه ما كانش بيتحرك، كنت شايفينه مستسلم ازاي يعني. فحاجه صعبه طبعا بالنسبه لنا يعني. ففهد الهوا بيتدلع عشان ياكل والكلام ده. انا طبعا كنت بشك في كده. فالاشعه بينت غير كده يا جماعه. هتقولوا لي بياكل حلويات، اقول لكم فهد مش بياكل بسكوت، مش بياكل شيبسي، يعني كل حاجه بجيبها له طبعا لازم ان انا اجيب له زي الاطفال، بس مش بياكل كل حاجه مفتحه ومرميه. ايوه بيلعب بيها، بس انا مش هحرمه كمان من الحاجات دي. انا بقول يمكن حاجه تدخل جسمه، او حتى المارشميلو، هو بيطلب مارشميلو وكاندي وجيلي كولا، ده اللي متعود عليه. حتى دول بقطعهم حتت صغيره عشان يرضى ياكلهم، او ان هو يعرف يبلعهم. فهي مشكله صعبه، لان الطفل في السن ده لازم ياكل ويتغذى، لان لازم يتاسس يعني. فهو هياكل امتى ويتغذى امتى؟ اللي انا هعرف ادخله حضانه باللي هو فيه ده، ولا هيعرف يركز في حاجه، ولا هيعرف يلعب، ولا يعرف يخرج مع حد، ولا يعرف يعمل اي حاجه، ان هو مش بياكل. وكمان وزنه الطبيعي الدكتور قال ناقص 2 كيلو عن وزنه الطبيعي. فيعني لا، فهي حاجه وحشه بصراحه. فانا خايفه بقى من اللي جاي. يعني كل المشاكل ده عند الطفل. الواحد الكبير لما يبقى عنده بس ارتجاع في المريء بيعاني، يعني بجد حاجه صعبه. فهو كل ما يجي ياكل اكله يقول لي بطني وزوري بقى. هو خايف طبعا من الاكل، ان هو بيشنق بيقف في زوره، وطبعا بطنه وجعاه ملتهبه. فادعوا له يا جماعه، ومحدش يكلمني في حاجه، ومحدش يربط حياتي بحياه حد. انا دلوقتي مش بفكر غير في ابني وبس. يعني انا مش طالبه منكم غير الدعاء. واحده في مكاني بمشكله ابنها دي كانت طلعت كل دقيقه تعمل فيديوهات وتعمل حاجات كنا واحنا بنديله العلاج هنعمل فيديو، واحنا معرفش ايه هنعمل فيديو، وهنعمل زي بقيه القنوات اللي اصلا بيعملوا فيديوهات على اصلا ما فيش حاجه انها تتعمل عليها. بس امل مش باصه انها تتاجر بابنها، لكن في ناس تانية بتتاجر وحاجات تانية. فاحنا ما حملناش علاقه بالناس دي. هو احنا هنطلع نودي الولا ياخد بالصبغه عشان خاطر مين؟ ما تخفى الدنيا وما عليها. لا يعني دي بتاعت مين؟ الجهاز الهضمي بتاع فهد طبعا يعني شرب كميه صبغه لما بطنه جوه، يعني المعده كانت هتنفجر من كتر الصبغه. وطبعا يعني كل حاجه يعني دي اشعه فهد مش اشعه حد تاني يعني. وطبعا ده التقرير اهو زي ما قلت لكم. انا ترجمت لكم اللي فيه طبعا تشنجات وانقباضات في المريء وضيق، وتاكلات متعدده في المعده وفي جدار البطن، زائد سائل مخاطي، يعني التهابات في الاثنى عشر، كل حاجه يعني. الحمد لله يا رب. فادعوا له. انا مش طالبه غير الدعاء. انا طلعت بس عملت الفيديو قلت ادعوا لابني، ما طلبتش حاجه غير كده. يعني طبعا بعتذر ان انا مش برد على حد. وان شاء الله بعد يومين ان شاء الله اروح اعيد عليه الكشف، وان شاء الله اطلب من الدكتور ان هو يستمر معاه في العلاج. وادعوا له يا جماعه. واحنا ما احناش عايزين غير دعواتكم. محدش بقى يطلع يقول امل وقالت وحاشت ومنعت.
امل منعاني ان انا اتكلم في اي حاجه. احنا لا حشنا حد، حتى لو بينا دم مش بينا مشاكل. وامل طلعت قالت ما فيش حد شايفه، او احنا حتى عاملين يا جماعة نهزر، دي حاجه ودي طلبتوا مني حاجه. محدش اوقف كلام او ان انا اكبر الموضوع علشان خاطر ام قلبها محروق على ابنها. انا برضو ابني، مع ان انا ماليش صله، انا واحده يعني طلقت، ماليش ان انا اطلع ان انا اقول لا حرام او كده. خلاص خلاص كل حاجه اتقطعت ما بينا، فما ينفعش اعمل عشان خاطر حد. بس ده طفل وده لحم وده لحمهم ودمهم. فانا كنت طالبه الدعاء، مش طالبه اكتر من كده، مش طالبه اي حاجه، ولا قلت تعالوا شوفوا ولا ما تشوفوش. الدعاء سهل يعني، يا بس مش هنتحايل على حد يعني. خلاص انا ماليش غير ابني دلوقتي، واللي يحب ابني احبه، واللي ما يحبش ابني ادوس عليه. فبطلب منكم الدعاء، وان ربنا يا رب ان الدكتور يعني يرضى ان انا هو ياجل او كده. طبعا الدكتور مش هيغصبنا على حاجه، بس وانا عارفه ان كده غلط، لان هو قال لازم نستكشف، اكيد في مشكله تانية وهنعالج برضو ان شاء الله. اللي عنده ده. ربنا يكبر بخاطرك يا امل يا بنت سلوى في ابنك، يا رب. وحسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. حسبي الله ونعم الوكيل. انا من والله مفوضه امري لله. فاحنا ما احناش فاضيين عشان نعمل فهد راح فهد جه. كل اللي طلبناه منكم الدعاء لابننا بس، مش اكتر. مش عايزين منكم حاجه، بس اللي عايز يدعي ربنا يتقبل منه يدعي، مش عايز يدعي يوفر كلام بس. وبنشكر القنوات اللي طلعت طبعاً. دعت لفهد. مش عايزين نذكر اسماء لان بجد قنوات شكرا كتير، يا جماعه. وما نتحرمش منكم ابدا ابدا ابدا. ويا رب كده ما تشوفوش اي حاجه وحشه في اولادكم يا رب يا رب يا رب. اللهم امين. وما نتحرمش منكم. وما انا ما كنتش متخيله والله ان قنوات كتير وقفوا مع ركان لما امل شكرا قالت والله تعبان. من كل قلبي ما يعني. نتحرمش منكم ابدا. وطلعوا قعدوا يقولوا للمتابعين بتوعهم ادعوا الرقم ادعوا الرقم. قنوات كتير، فطبعا هم معروفين. ما نتحرمش منكم ابدا. وطبعا احنا عملنا منتدى لاكتر من حد، والحد التاني احنا انشغلنا في حاجه تانية والله ما والله. بعرف امسك التليفون، اقسم بالله ما برد على حد خالص. فاحنا يعني بنشكرهم. ربنا يجازيكم كل خير ويخليكم لركان ويخليكم الامل ويكرمكم يا رب في اولادكم. عاوزه اقول لكم ان انا هفضل ورا ابني ده. انا ابني انا ابوه وامه، وابني ده هو حياتي. انا مش يعني انا قدها يا جماعه، بس انا كنت طالبه الدعاء بس. يعني انا ما كنتش محتاجه حد معايا ولا الكلام اللي انتوا قلتوه ولا بتلزق ولا الكلام ده. انا يعني انتوا طبعا شايفين انا قاعده طبعا في مكان غير شقتنا. انا ورايا اهل برضو، ورايا ناس بتحب ابني، مش محتاجه حد تاني يقف معايا. انا كل اللي طلبته الدعاء لابني. فما تقولوش بقى وما سيبش فهد على موتي. هجر بوه وهروح بوه هنا وهنا. ومن السايباه ده نن عيني من جوه، مش ده نن عيني. على رأي تيتا بتقول لي انت تيتا امل وهي ماما، لان أيوة. بيقول لها يا ماما. أيوة. ما بتقولش امبارح بيقول لي يا يلا ماما. نامي يا تيتا امل عشان تصحي لحفيدك. فخالتي بتقول له طب قول لامل بقى يا تيتا. يقول لها يا والله. امل يا تيتا وانا ماما. والله يعني انا امه هي وابوه واهله حتى انت شفتوا كل حاجه كله الفهم. بيقول دي ماما، دي يعني مامة امل خايفه على فهد اكتر منها. طبعا يا جماعه ده انا بوس التراب اللي فهد بيمشي عليه. فهد ابوسه. دي مامته فعلا، دي مامته، وانا اخته او المربيه بتاعته اللي بتلعب معاه وبتجري معاه كده. انا دي ايوه ايوه. فهد حاسس ان انا اخته ودي مامته. ربنا ما يحوجه لحد. ربنا ما يحوجك لحد يا ركان يا ابن امل. ويشفيه كل مريض يا رب. اللهم امين يا رب. وبرده امل بقول لكم هيشاني من كلام كتير ومش عايزاني اتكلم في اي حاجه. وقالت يا ماما مالوش اي لازمه. انا كل اللي انا عايزه اوصلهمكم ما منعناش حد، حتى لو بينا مشاكل ومقطعين بعض ومبهدلين بعض. والولد دخل بتاع اسمها ايه يا عم الاشاعه قدامكم، وخد صبغه قدامكم، وطلبنا الدعاء اكتر من كذا ومحدش سأل عليه. حسبي الله ونعم الوكيل. لما حصل مشكله للطرف التاني قلت المفروض تقفي جنبهم ومش عارف ايه، مع ان انا ما ينفعش اقف جنب حد يعني. خلاص النصيب اتقطع. وسكتنا وحطينا بقنا جزمه. ولو كان عاوزين انتوا دلوقتي انا ابني في مشكله، مين اللي يقف جنب مين؟ مع ان يعني انا مش عايزه اتكلم والله. انا طالعه عشان اقول لكم مشكله فهد ايه، وعشان اعتذر للناس اللي مش برد عليها،
لا ما هو احنا ما وعشان أشكر نتكلمش الناس اللي وشغالين على التيك توك، معلش. اصل انا محروم، اصل احنا والله العظيم ما اعرفش قلت ايه. لماما انا ما بقاش يهمني ارد او اعمل اي حاجه دلوقتي. والله كل اللي العظيم ولا يهمني- بنمسك التليفون كل ولا اللي نعرف. يهمني ان فهد يكون بخير، ده اللي يهمني، ولا قعدت عايزه ارد على حد ولا اتكلم على حد ولا ابص لحد. احنا ما عادش يلزمنا حد خلاص. غير ان ربنا يشفي لنا ابننا بس، مش اكتر. والله وكفايه المتابعين وكفايه القنوات المحترمه اللي عارفه ربنا وبتتقي الله في ربنا وبتتقي الله، وفي قناه كده 2 3 على الايد. اصل المفروض ان ما يتشافش الا بالرؤيه. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حد بدأني كده ماشي، حد قال عليه، وواحده بس الله يسهل لها امبارح غيرت كلامها. حد قال لي يعني، قالت يا اما ربنا يشفي لك ابنك وما كنتش عارفه ان الوضع كده ومهما كان يحصل فهي غيرت كلامها، لان المتابعين كتير دخلوا وقالوا لها مهما يكن وهيكون في مصايب بينهم، في حاجه ان هم خلاص اخر حاجه ان مفيش حاجه بينهم وبين بعض، والموضوع وان كنا قلنا رؤيه الكلام ده من سنه. فاحنا مش محتاجين حد ومش عايزين حد، وربنا يشفيه يا رب. يشفيك يا رقان يا جماعه. اللي بيحب امل اكيد حسن ربنا بيبتلينا عشان يزود اجر، وبيحب الحمد لله. فهد يدعي له بالشفاء، ويا رب كده تكون خفيفه عليه، ويا رب كده يكمل شفاها على والله خير. انا عارفه ان هي صعبه. انا عندي ارتجاع مريء، ما بعرفش انام. فهد يعني عنده ارتجاع مريء، عنده ضيق في المريء، عنده تشنجات في المريء، عنده انقباضات. يعني الاكل بيقفل كده مش بينزل، ويعني يرجع او الاكل يقف في زوره، ما بيعرفش اللي زي امل كل يوم هيعمل حوار. ده فهد تعبان، ده فهد سخن، ده فهد رايح ياخد الحمد لله، الحقنه، ده الحمد فهد. لله. طبعا انتوا فاهميني، لكن احنا قاطعين الكلام، ما بنطلعش نقول غير خلاص، الشديد خلاص. القوي. فما حدش يا جماعه يعني ايه، فما حدش يعني خلاص. احنا بنقول عايزين دعواتكم اكتر من كده، ما احناش عايزين. حطوا لايك يلا الفهد، حطوا قول لهم لايك. حطوا لايك يا فهد. يلا حطوا لايك. فهد لسه صاحي من النوم. لهم يلا قول لهم حطوا لايك تيتا، لفهد. تيتا يلا. بتقول لك حط لايك. بص لتيتا، بص لتيتا. حط يلا. لايك. شاطر شاطر. يلا حطوا لايك لفهد. بصهم يا فهد. بصهم يلا. بص يا فهد. اعملوا كده. شطورة. طلعت بقى. دي فن. انا احبك. بس فاحنا ما احناش عايزين غير دعواتكم لرقان في النهارده كده الجمعه. يا رب يستجاب منكم يا جماعه. يا رب يشفي كل مريض، اللهم امين. يا رب يشفي كل مريض يا رب، اللهم امين يا رب العالمين يا رب. وما يخسرش اي ام يا رب، يا رب ما يخسر اي ام يا رب، ولا يحرق قلب ام ابدا على ضناها. خليهم يدعوا لاخواتي. ويدعوا ادعوا لتيتا وادعوا لاخواتها لاخواتها اللي هم بالشفاء تيتا وتيتا وتيتا وتيتا، كلهم تيتاتي. فيا جماعه احنا عندنا ظروف والله، مش بنتاجر ومش مشغلين القناه، ويعني انتوا عارفين. يا رب يشفيهولك يا رب اللهم يا رب يلا يا جماعه. وحشوني كتير يا رب يشفي كل مريض يا جماعه، يا رب يشفي كل مريض. يا رب. وحشوني كتير كتير. وما تزعلوش من امل ان مفيش رد ولا بتمسك التليفون. هي هتنزل لكم الفيديو النهارده بس كده، وان شاء الله احنا عندنا يعني شويه ظروف كده هنطلع نقول لكم عليها بعدين.